السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مع الصحه. فيديو جديد ونهار جديد بحال ديما كنجيب لكم الفيديوهات اللي تنال الاعجاب ديال بزاف ديال البنات اللي كيجربوها. كنشكركم بزاف بزاف اخواتاتي، وكنقول لكم الله يخليكم ليا، وانا ما عليا غير تبقاو تسالوني. ديما كنجيب لكم الوصفات اللي تكون انا مجربها وشفت على النتيجه اللي هي زوينه بزاف بزاف بزاف. ديال البنات طلبوا لي ندير لهم شي وصفه على حساب الكحه وعلى حساب يعني على حساب الكحه الرواح. راكم عارفين البرد جا قاصح بزاف هذا العام، وما كانوا عارفين بلي انا كنت مروح هاد الايام، ولكن تيقوا لي يا البنات جبت لكم واحد الوصفه جد فعاله. يعني غير تشوفوا المكونات ديالها غتنوضوا ديروها بلا ما غادي تفكروا، لان درت فيها مكونات اللي هي معروفه ان عندها فعاليه كبيره على الصحه ديالنا. وجبت حتى للدراري الصغار. كما كتعرفوا بزاف الناس ما كيبغيوش يعطيو ولادهم تيبغيوش يعطيو ولادهم الاعشاب، او ولادهم ما كيبغيوش يشربوا الاعشاب. حتى هما جبت لهم واحد الدواء اللي جد فعال كما كيقولوا ضربها ببطله. من النهار الاول غتبان لكم ان شاء الله النتيجه، وراه ربي شهاده عليا. كنشارك معكم غير الفيديوهات اللي تكون انا شخصيا كنديرها، اولا شي واحد اللي قريب ليا اللي كنثيق فيه هو اللي كيديرها. يعني ما قدرتش انا اي حاجه شفتها غادي نديرها لكم انا التقليد ديالكم راه ما يمكنش. هذاك اش اخواتاتي، بغيتكم دابا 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 تنوضوا وتجربوا ليا هاد الوصفه هذه. هاد الوصفه ما نقولش لكم شي، ولا بقيت كنهضر عليها بزاف غتقول بانني غير كنبالغ اخواتاتي. اول حاجه اللي كتعاني من نقص فيتامين دي، تتحس بالعيا، اللي تيطير عليها النعاس، يعني ما كتنعش بالليل، اللي ديما كتحس براسها ديما عيانه يعني داكشي اصلا داك العيا كامل تيكون من نقص فيتامين دي. دير اختي غير هاد الوصفه هذه وردي عليا الخبر. عرفتي والله العظيم شتي نقولش لكم انا ما غنهضرش، شي انا اليوم ما غنهضرش. غتنوضي راسك وغادي تصايبيها وتعرفي علاش كنهضر لك اختي. ديريها بعينك مغمضين، جد فعاله جد فعاله. واخا تكون فيك حساسيه ما عرف من امتى غتبعي ليا غير هذه ثاني مره انا كنديرها. تسالت لي الاولى ولي ثاني مره كنديرها، الله درتها قدامكم. المهم نتوما غتشوفوا الفيديو، تشوفوه من الاول حتى الاخر وغتبعوه كما عطيته لكم، وتبعوا القرعه الاولى وردوا عليا الخبر. ثم من الاول غتبان لكم النتيجه تبارك الله من الاول. وردوا عليا الخبر في التعاليق كما كنقول لكم. غير يا ما تنساوش عافاكم البنات من لي لايك وبارطاجوا الفيديو اللي عجبكم، بارطاجوه مع الخوت ومع الحباب، لان بزاف الناس تتعاني من المرض. هاد العام جا بارد بزاف. وما تنساوش اخوتي تابوناو في القناه باش فيما شاء الله ندير شي جديد يوصل لكم. وشكرا بزاف بزاف على التعاليق الزوينه اللي كتخليو ليا. وحتى كاينين شي ناس الله يهديهم حتى هما كيكتبوا شي تعاليق خايبه ما عرفتش علاش. الله يهديكم اخوتي، شي غنقول لكم وخليتكم على خير. مكونات الوصفه ديالنا البنات كما ولفتوا معايا، كنجيب لكم الوصفات الساهلين. تجيب لكم مكونات اللي غتلقاوها موجوده، يعني اي بقى مشيتو عنده غتلقاو عنده هاد المكونات هادو. يعني ما غتحتاجوش تقلبوا عليها ولا تضمنديو عليها من شي بلاصه اللي هي بعيده. اول حاجه اختي غادي نحتاج هي الشريحه. الشريحه غنيه بالفيتامينات البنات، والله كون عرفتوا القيمه الغذائيه ديالها ما عمرها ما تخطاكم من الدار. غنيه بزاف بالفيتامينات وكتقضي على فقر الدم. يجربوا اخوتي هاد الوصفه هذه وردوا لي خبر في التعاليق. انا فاش قلتها لي السيده ما تيقتهاش، وانا ما فاش جربتها لمده اسبوع عاد راه ما نقولش لكم الكحه اش دارت ليا في هذا البرد هذا. وجربتها ما خليت الدواء اللي شربتي كنحبس الدواء كيرجع ليا المشكل اكثر من الاول. الاخر ليا هاد الشريحه هذه البنات، علاش فاش قلت لي السيده راه ما تيقش ما كذبش عليكم، ولكن فاش جربتها قلت ضروري نشاركها مع خوتي. راكم عارفين الفيديوهات اللي قبل من هذه راه كان باين فيا المرض وكنت مريضه، وكنت كنشارك مع خواتاتي الوصفات اللي كيطلبوا ليا. دابا قلت ضروري، انا عارفه البرد قاصح وبزاف الناس كيعانيو من الرواح ومن الكحه، قلت ضروري نشارك مع خوتي هذا الفيديو اللي مهم بزاف بزاف. اول حاجه اختي غتحتاجي غتمشي غتجيبي لي واحد رويبه ديال الشريحه. الشريحه هي هذه تيقولوا ليها كاين تيقولها الشريحه، كاين تيقول ليها التين المجفف. معروفه الشريحه. جيبي شي شريحه تكون نقيه وتكون زوينه، راكم عارفين. زيد شويه الفلوس باش تاخدي شي حاجه اللي هي زوينه، ما تشطريش، حيت كاين الشريحه اللي كتكون من الداخل كتكون زعما مدوده، وداك الشيء داك ما غاديش يخدم لكم. حاجه اختي هنايا انا جبت هنايا واحد الرويبه ديال الشريحه، سالت لي الوصفه قلت ضروري نعاودها معكم. انا هنايا ما فورتهاش، راه غير غسلتها وقطعتها على الشكل هذا. صافي اختي غنحتاجو كما قلت لكم هذه، وغادي نحتاجو هنايا العشوب اش غادي نديرو فيهم. هنايا عندي معلقه كبيره ديال الفليو اليابس، فليو اللي تيكون كارم، عندي معلقه كبيره. هنايا عندي الحبه السوداء نص معلقه صغيره. الحبه السوداء اي هو السانوج، نقولوا لي السانوج. هنايا عندي معلقه كبيره ديال الزعتر، وعندي هنا واحد 5 العواد ديال القرنفل، وهنا عندي معلقه كبيره ديال الجنجلان.
غنحتاجو اختي واحد القرعه ديال الدجاج اللي كتكون مغسوله ومعقمه. كيفاش غتعقمي؟ غادي تشعلي الفرن ديالو وغادي تقلبيه بحال هكا، تقلبي الوجه على الفرن حتى تطلع مع داك البخار وكتعقم لك القرعه ديالك. صافي اختي غادي نخويو هاد رابعه الشريحه، غادي نخويوها كامله في هاد القرعه هادي. شوف اختي ديري هاد الوصفه، ديري غير هاد الوصفه، تقهرتي بالدوايات وبلا كاينه شي نتيجه ديري غير هادي وكتبي لي في التعاليق كيفاش جاتك. اصلا شوف اختي راه حنا كنعرفوا، راه غير من المكونات ديال الحاجه كنعرفوا الفعاليه ديالهم بلا ما نحتاجوا كاع نجربوها. من المكونات غتعرفي الفعاليه ديالهم. صافي اختي خويتها في هاد القريعه، غنزيد عليها كما قلت لك كاع دوك العشوب اللي درت. غادي نزيد عليها غنزيد عليها هنايا الزعتر، وغنزيد عليها هنايا هاد 4 ديال 5 العويدات ديال القرنفل والسانوج والجنجلان وداك الفليو. صافي اختي وغادي نحركوهم واحد شويه باش كنخلطوا هاد المكونات مع بعضياتها. وغادي نزيدو على اختي زيت الزيتون، ما ديريش هي الزيت الروميه، جيبي لي هاد زيت العود هذه هي اللي غادي تخويها هنايا حتى كنغطيو هاد المكونات هذه على هاد الشكل هذا اختي. شتي كتبان لك كيفاش على هاد الشكل هذا. هانت اختي ديري هذه وغتخليها في شي بلاصه اللي تكون ناشفه، ما يكونش فيها كاع البرد ولا البروده، شي بلاصه اللي تكون ناشفه، ومن الاحسن كاع تكون مظلمه. شوفي عندك البلاكار لتحت ولا شي بلاكار اللي يكون مظلم ديريها فيه واحد، خليها شي 48 ساعه واحد يومين، ومره حركيها بحال هكا كما قلت لك حتى كيطلقوا دوك المكونات كامل كيطلقوا لك في هذيك الزويته. ومن الليل شربي لي واحد المعلقه صغيره قبل النعاس وردي عليا الخبر في التعاليق. انا خليتها لك امانه، فاش تشربيها وتشوفي عليها النتيجه سواء زوينه او لا خايبه ردي عليا في التعاليق. انا متاكده غادي تشوفي على واحد النتيجه اللي هي زوينه بزاف بزاف بزاف. واخا اختي تكون فيك الحساسيه ما عرف من امتى ها اللي غادي تعالجك، هادي جربيها وردي عليا الخبر. وكاين بزاف ديال النساء اللي عندهم وليداتهم كيعانيو حتى هما من الكحه ومن الرواح وما كيبغوش يعطيوهم هاد العشوب، اولا ولادهم ما كيبغوش يشربوا ليهم هاد العشوب هادو. ها اختي اللي غادي ينفعك هاد القويلبات هادو راه كيداروا. انا كنديروا لولدي عنده دابا ولدي عنده 10 سنين، راه كنديرها ليه ضربها ببطله. هادشي دقه ببطله ما عرفت كيف تيقولوا ليها، دقه ببطله. ديريها ليه من الليل وغطيه مزيان باش ما يضربوش لك البرد، وغادي تشوفي من اول ليله ولا كان ولدك ما كتخليش الكحه ينعس، ولا كان ولدك نيوفو ديما كيسيلو. ها الاخر لك اختي والله العظيم وسنقسم لك فمي بالله العلي العظيم، حتى الاخر ليا مع ولادي كما قلت لك هذا، حتى ولادي ما كيبغوش يشربوا ليا الزيوت. هذه انا اللي درتها ليا اخر مره، اما هذيك درتها لولادي وباقي ليا فيها لحقاش دغيا تبارك الله دغيا كتنفع وباقي ليا فيها واحد الشويه. ها هو خليته، ها هو اختي القوي كيفاش كيجي، تيكون من الداخل قهوي تكون فيه ريحه فليو. هذا اختي غادي ديريه ليه من الليل ولا قدرتي كاع تحلي شي واحد ودهني ليه به صدرو، ولا كان فيه الكحه نيت غادي دهني ليه بحال هكا في صدرو في جبهته وغطيه مزيان، ما خاصوش يضربوا البرد حيت غادي يعرق. غطيه مزيان ومنين غادي يفيق الصباح غادي تشوفي النتيجه من اول ليله كما قلت لك. وما تنسييش اختي من دعوات الخير. هاي هذه خليتها باش تسكرينيها، ما عرفتش واش كتبان مقلوبه. المهم ها هي اختي خليتها لك باش تصوريها باش تمشي تشري عليها.
هذه ولا كانوا عندك مثلا جوج وليدات مقاربين شويه في العمر بيناتهم هذيك 5 سنين، غتمشي عند الفارماسيون غتقولي لهم ها شحال في عمر وليداتي، وغادي تعطيك اللي يمكن كاع ديريه لهم بجوج، يعني ما يحتاجيش كاع تشري كل واحد بوحدو. والثمن ديالهم اختي راه بسيط، الثمن ديالهم كيدير ب 430 ريال. هذا ضربها ببطله للدراري الصغار اختي، بحال الصباح بحال كان كيكذب. واخا يبانلك ولدك ولا الحمد لله مزيان، تبعيها لي واخا بعدا غير 3 ايام، ما تحبسيهاش 3 ايام. وهذا اختي للكبار هذه. ولا بقيت كنهضر بزاف اصلا غير من المكونات ديالها غتعرفيني على اش كنهضر، ديريها وردي عليا الخبر. والله يشافي الجميع.